قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل لهم أيها الرسول صدق الله فيما أخبر به وحكم وفيما شرع، فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا. ومعنى حنيفا مائلا من الشرك إلى الإيمان ومن الضلالة إلى الهدى. فإن كنتم صادقين في محبة إبراهيم عليه السلام فاتبعوا ملته واتبعوا محمد صلى الله عليه وسلم. وما كان إبراهيم من المشركين بالله في توحيده وعبادته. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.